نور العيون أنت الأمان
روح الخلود أنت الهمام في روضة الرسول جلوسا هذه لحظة وإلا بجمدنا أنتم مقصدي لفقري ومنكم يعرف الوجود والوفاء والزمام ولكم حرمة وجاء العزيم والوفاء والرفعة لا ترامون في روضة الرسول جلوسا هذه يقظة وإلا بجمودنا ليلة الإسراء كل سماء سجد الكل إسراء وقام وتخاتمت للصلاة فصلوا كل مهتد وأنت إمامكم في روضة الرسول جلوسا هذه يقظة وإلا بنام ليلة الإسراء كل سماء سجد الكل إسراء وقاموا وتخادمت للصلاة فصلى كل مهتد وأنت إمامهم في روضة الرسول جلوسا يقظة وإلا رسول الله وتخاتمت للصلاة فصلوا كل مهتد وأنت إمام يا نجيا يا الإله في حضرة القدس كريم له هناك يعامون في روضة الرسول جلوسا يقظة وإلا منام أنت نور عيوني أنت الأمان أنت روح القلوب أنت الهمام أنت يا سيدنا نبينا مخلوق سبح الكل في مضاك وآمون في دولة الرسول جلوسا هذه يقظة وإلا رسول الله أنت للكل أول في المال وكذا أنت لجميع ختام زخرتك البدور نورا وخصنا في السماء علا وأنت تمام في روضة الرسول جلوسا هذه يقظة وإلا منام وتبادت لنا كإنقد النسيس رق خصنا وأنت نظام يا نبي الهدى معانيك تتلى جزاء أنت ما لك
وإلا بناه وتبادل لنا كإقد نسيس رق خصنا وأنت النظام يا نبي الهدى معانيك تتلى عجزت أنت أفوى ولا منك خرمة وإمام يمدح المدح كل يوم بوصفه أياما به يزاد كلام في روضة الرسول جمرها خير الأنبياء فيك يا محمد الأمين فيك يا من به يزال فيك يا من فيك يا محمد الأمين فيك يا من به يزال خير الأنبياء فيك يا محمد الأمين فيك يا من به يزال فيك يا فيك يا محمد الأمين فيك يا من به يزال خير خلق الله فيك يا فيك يا محمد الأمين فيك يا ربه يزال سيدة الحمد فيك يا فيك يا محمد الأمين فيك يا ربه يزال يا إله السماء صل عليه كلما تاب الزمان دوامه غير روضة رسول جلوس أسيا قزة وإلا غنم يا إله السماء صل عليه كلما تاب الزمان دوامه في روضة رسول جلوس أسيا قزة وإلا غنم وعلى رسول جلوس أسيا قزة